السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا لجميع من أي بلد كيدعم القناة بدون استثناء. في هذه الحلقة غادي نكمل معكم في مشوار الهجرة. هذا الموضوع مهم جدا. كالحلقة السابقة غادي نعطيكم واحد الدخول بدون اختبار صعب، سهل جدا جدا، وبدون كفاءات وبدون متطلبات صعبة لهذه المقاطعة. خاصكم عاد تعملوا الطلب ويكونوا فيكم الشروط الأساسية باش تجي لهذه المقاطعة في كندا، اللي عمر شي أحد كنظن ما تكلم عليها، وكنظن أنكم عمركم ما سمعتوا بها في البلد ديالكم. تابعوا معي الحلقة وغادي تشوفوا علاش هاد المقاطعة باغا مهاجرون وعمال يدخلوا ليها بأسرع ما يمكن وبأسهل ما يمكن. تابعوا الحلقة من فضلكم. I love this country and love Yellowknife, so I chose this place to live here. For me, it's easy because it's everything I can do it. My home business is very comfortable. My daughter can stay. السلام عليكم. كيف شفتوا في المقدمة كنشكر الجميع، وشكرا حتى القنوات المنافسة، راني كنتوصل بالرسائل ديالكم وكنتوصل لي ميساج ديالكم. شكرا لكم. كيف هضرنا في هذه الحلقة غادي نتكلم لكم على موضوع مهم، ودائما كنعطيكم استراتيجية بالنسبة للناس اللي عندها شوية الشروط شوية الكفاءات، يعني خصها تكون فيها شوية الشروط من المهنة، ما نعاودوش التجربة، العمل، الخبرة خصها تكون عندك. كنعطيكم استراتيجية باش تدخلوا لكندا بالنسبة للناس اللي عندهم هاد الرغبة بكل صراحة. تكلمت في حلقات سابقه بالنسبه للناس اللي اول مره كيشوفوا هاد الحلقات، تكلمت على مانيتوبا راه التسجيل مفتوح، كاينه ديستيناسيون كندا راه مفتوحه في شهر ديسمبر، كاين 3 بروجي 3 برامج ديال كيبيك، كاين عطيتكم نونافيت ديال التسميه ديال شمال كندا. اليوم غادي نعطيكم واحد المقاطعه جميله جدا وسهله جدا، وحتى في الاجراء ديالها سهل. تبعوا معايا باش تشوفوا كيفاش غادي نديروا ليها. هاد المقاطعه حتى هي كتعرف واحد الخصاص كبير في اليد العامله في البشر، ما فيهاش البشر. علاش؟ لانها في الشمال، ولانها مقاطعه اخر مقاطعه التحقت بكندا. وي، اخر مقاطعه التحقت بكندا، لانها ما كانش داخله في كندا، دخلت ليها كنظن شي سنين هادي عرفت ولات في كندا. محتاجه اليد العامله. وي، كاين مشكل فيها، كاين طقس بارد شويه. وي، كاين ان خصك تنقل بالطائره. هادو هما السلبيات، انا كنقولهم مباشره. الناس اللي عندهم العزيمه وبغى يدخل لكندا نفس المشكل، خصك تسيني عقد، تمضي عقد انك غادي تبقى فيها مده 2 سنين، ما تخرجش منها باش يعطوك الاقامه الدائمه، ما تهربش ليهم بهذا المعنى، لانها ما عندهمش البشر، ما عندهمش الناس، وبعيده، موجوده في الشمال. شوفوا معايا الله يخليكم. بخي ديميناجي تينو، غادي نشرح لكم شنو المعنى ديالها. نو سوم امباسيون دو vous accueillir. وي، ولكن دائما ما تسمعوش بحال هذا الكلام واي واحد، نو، تكون عندك تجربه، عمل، صنعه. وهذه المقاطعه غادي نشرح لكم طالبين حتى نصف المؤهلات الحرفيه. اسمعوني مزيان، نعم، ماشي الحرفيين، سومي بالفرنسي، بالعربيه نصف كاليفي. غتجيكم غريبه، ولكن هي هذه الصراحه باش تعرف شنو المشكل اللي واقع في هذه المقاطعات. كاين جوج بالنسبه للناس، كاين اللي باغي يدير اونتربريز، اونتربريز ولا شي حاجه، المهم اللي عنده شويه فلوس كيسمعني من شي دوله اوروبا، دوله عربيه، كتدخل ليها هذيك، كتدخل سريعا، هذيك كاع ما تسنى. ودي تنير اون اوفر دومبلوا، تقدموا على عروض عمل، ما عندهمش الناس. ها هي المقاطعه اجمل ما يكون، حقيقه بارده في الشتاء. وي، ولكن الطبيعه لانك توجد في الشمال الكندي، اجمل ما يكون في الطبيعه، ولكن بارده. هادشي اش غادي نقول لكم. دائما الناس
شكرا الناس اللي دائما ابوني ومشتركين، عارفين اش باغي نقول، ما غاديش نكرر. غادي تدخلوا تقراو هذا الشيء، وكنصحكم دائما تقراو وتشوفوا باش تستافدوا. كاينه دوموند اون لين، وي، ولا ديرها دوموند اون بابي. غادي نشرح لكم كيفاش ديروا لا دوموند. هاد المقاطعه ما كتطلبش اختبارات لغه صعبه، غتشوفوا في الشروط ديالها انك ممكن تواصل. كيف كنقول خصك تواصل باللغه يا انجليزيه يا فرنسيه. كيفاش غادي دير؟ كاين دي زومبلوا، شوفوا معايا مزيان، دو بروميي ايشلون سيمي كاليفي. نتوما ربما الناس غيفهموا اش كيقولوا بهادي، حيت كاينه كاليفي والسيمي كاليفي. انا عمري ما شفتها في شي مقاطعه في كندا، جامي. كنظن نتوما راكم متبعين معايا، كاينين الناس متبعين كيبحثوا. سيمي كاليفي ما كايناش. يعني اش باغيين يقولوا لكم بالعربيه الدارجه؟ شويه الصنعه، شويه الخبره، عندك شواهد، عندك ديبلوم، تقدم، مرحبا بك. دائما بالشروط ديال لا باز ديال القاعده خصها تكون عندك. كيفاش غادي تابلي؟ شوفوا، امبلويور ا ريبوند او بينغي بمان دوفر. بينغي هي النقص الحاد بالعربيه بالنسبه للناس الدول العربيه، النقص الحاد في اليد العامله. Quand à l'échelle locale, nationale, poste donné. Pour être admissible, les ressortissants étrangers doivent avoir occupé le même poste. شوفوا اش كيقولوا لكم. تبقاو معنا 6 شهور. Les étrangers doivent avoir occupé le même poste pendant 6 mois. Ils doivent avoir respecté les exigences de leur permis de travail temporaire. ما يجيوش تهربوا. دخلوا هنا جميع الاجناس كيدخلوا بهذه الطريقه. ناس هما كنظن هادو الصومال وشي بلاد الشينوا. شفتوا المقدمه، ناس كتدخل دي تيست لينغويستيك مينيمال بالعربيه مقبولين. مينيمال، الحد الادنى بالعربيه الدارجه، الحد الادنى باش تكومونيكي. بور كومونيكي اون فرونسي او اون انجلي. بالنسبه للناس ديال المغرب عربي فرونسي، بالنسبه للناس الدول العربيه كيسمعوني، مصر، اي دوله، كاين دول، شكرا لكم، اي دوله، اردن، فلسطين، اي دوله، اون انجلي. هاي اون انجلي. ريسبكتي مينيما بالعربيه حد الادنى، مستوى متوسط دون متوسط، المهم تتواصل. دخلوا لها من بعد شوفوا هادشي ديالكم باش ما نطولوش. دائما هاد البروغرام هذا علاش معمول؟ باغيين يد عامله في اسرع ما يمكن. ما عندهمش البشر، ما عندهمش السكان، وي كاينين مساوئ. مساوئ كيفاش غادي نقولوا؟ سلبيات: البعد في الشمال، الجو بارد في ايام الشتاء، والتنقل بالطائره. جوج الحوايج، جوج الاسباب. ذاتس ات، سي تو. الناس اللي عندها العزيمه دائما بغات تغير، استقر، دخل كندا، لانك كتولي مواطن، نفس حقوق، نفس الايجابيات. ومن بعد ابخي 2 زون ولا هذاك عجبك الحال كتستقر. تما عجبكش الحال، كندا واسعه، ارض كبيره، كتنقل فيما بغيتي، عندك حريه التنقل الا في العامين الاولين. فورمولير كونديدا هذا اش غادي ديروا له؟ غتكليكيو عليه. قبل ما ديروا بعدا سمحوا لي الله يخليكم باش نشرح لكم داكشي. قبل ما ديروا لا دوموند غادي تجيو لهنا امبلوا نور في لو ميم سيت. امبلوا نور راه كاين واحد لو 25 نوفمبر 2020 فورم انسكريبسيون، بغيتو تسجلوا فيه. سينو كديروا بحث على العمل راسكم. ها هو اوكازيونيل، رونس، طون بلان، ستاج، طون بارسيال. كتقدموا عليه مباشره في لو سيت انسكريبسيون. غادي تدخلوا له، ها هو، وكتسجلوا فيه. هذه الناس اللي بغات تقدم الريجستر، هو بالانجلي ولا بالفرنسي، بغات تقدم على فيرتويالمون لو 25، يعني لو 25 نوفمبر. او ميم طون تقدروا ديروا كتقدموا على عمل من هنا، لان هذا هو الفوروم، هو الصالون ديال لومبلوا ديال هذه المقاطعه. ها هي غنخليه لكم، راه في ميم في نفس الصفحه، غتسجلوا فيه. نرجعوا كيفاش غادي ديروا لا دوموند اون لين.
غادي تكليكيو هنا فورميلير كانديدا اون بابي. شوفوا معايا مزيان، شوفوا ما اسهل ما يكون. فورميلير دوموند كانديدا، نتوما بروغرام دو كانديدا دي تي ان او. Veuillez remplir tous les champs formulaires. غادي تامبريميوه، تعمروه، تملؤوه بالعربيه. travailleur semi qualifié، نتوما صحاب اونطري اكسبريس، هاكم هنا تنصغروها شويه. travailleur qualifié، الناس ملي كتسمعوا travailleur semi qualifié كاينين جميع يعني الناس اللي ما عندهمش شواهد. عندك سيزيام اني، ساتيام نيفو باك، اكسبيريونس دو ترافاي، عندك شهاده، عندك ديبلوم، وي كتواصل شويه بالفرنسيه والانجليزيه، تقدم. اسمعها مزيان، هاي سومي كاليفي، ما كايناش في شي مقاطعه هادي سومي كاليفي. نون دو فامي، برينون، هادشي كله تعمروه. ادريس، فيل، غتقدروا ترجموه بالانجليزيه بالنسبه للدول العربيه الاخرى. الدول المغرب العربي خصكم ديروا اون فرونسي نتوما. سيلولار راه هو الهاتف، كيف تكلمت الهاتف البورتابل، يعني الهاتف الخلوي بالعربيه. هادشي كله غادي ديروه. ديتني ان بيرمي ترافاي، نو ما عندكمش. دوموند اونتيريور ديميغراسيون، نو عمركم ما كانت ليكم، نو. تجيو هنا تكتبوا نيميرو نون ديتابل، فين قريتو سكولاريتي، اش قريتو اخر حاجه. كتبداو ديما باخر حاجه قريتوها درستوها، لي دات وداكشي لي زاني. انسيتيون بروفيسيونيل، اخر حاجه عملتوها. كويزيني دو 2020 دو 2016 à 2020. فيل جو سي با مدريد ولا الضحى ولا جو سي با الاردن، اي دوله كتكتب فيها. utilisez-vous le français ou l'anglais au travail? Oui, non. Avez-vous utilisé l'anglais comme principale langue? Oui ou non. هادشي كله غادي ديروه لي دو. Avez-vous étudié l'anglais comme une langue étrangère? Oui ou non. كنظن الناس خصها تكون عندكم ماشي، اللي عندك دي ريزولتا تكتبهم، ما عندكش ماشي مشكل. كومبريهونسيون، رونسينمون سور لا فامي تكتبوه هنا، تمشي تعمروه اما في لورديناتور ولا بابي. فورميلير دوموند كانديدا، نيميرو دو باسبور، ديكلاراسيون دو كانديدا، جو ديكلار. هادشي كله دائما. سيناتور ديالك هنا كانديدا، لا دات، مادام لا كنتي مجوج لا دات، ولا دات هنا لا كنتي مجوج ولا كنتي مجوجه ضروري هنا. لي زونفا شارج نو، حيت ما عندهمش 18 عام، نو. فوق 18 عام وي. Comment avez-vous pris connaissance pour programme employeur agent هادشي كله centre d'emploi syndicat famille autre. شوفوا نتوما السيت ويب، نتوما كتشوفوني في هنا كتشوفوا ناس كنظن كتبحثوا اوتر سيت ويب، ولا شوفوا نتوما ربما كتلقاو بشي حاجه اخرى. كتامبريميوهم وكتصيفطوهم توكو، كتسكانيوهم وكتصيفطوهم بار ايميل بار كوريال. الغوفرنمون territoire du nord-ouest, gouvernement territoire nord-ouest. هاهي date d'acceptation évaluation par les responsables. عمركم شفتوا شي مقاطعه؟ انا حسب العلم ديالي والتجربه ديالي عمري شفت شي مقاطعه دارتوه هكا اون بابي وبهاد السهوله وبهاد الاجراءات. جامي في المقاطعات كنظن راكم تبعتوا الحلقات ما كايناش شي حاجه. كتصيفطوهم هنا، كتامبريميو، كتسكانيو، تسوفغارديو اللي بغا تعمرو في لوردان. immigration à commercial gouv.nt.ca سي تو. ساهله. واش كاين بانت لكم شي صعوبه في هذه؟ علاش عاملينها؟ هذا اسهل ما يكون في البرامج واسرع ما يكون في البرامج. لاحظتوا معايا واحد القضيه، واش طالبين لكم هنا شي دي فري دوسي؟ طالبين شي ثمن تاديوه؟ لا، نو نو، ما طالبين والو، لا شيء. هذا راه gouvernement nord-ouest او territoire du nord-ouest. ما كاين لا مال، ما كايناش اجراءات معقده. سومي كاليفي، اختبار تتواصل، يعني المعنى ديالها باغي الناس دائما بالشروط الاساسيه، ما نكرروهاش ونعاودوها باش تجي فاسرع ما يمكن لهاد territoire nord بروغرام كانديداتيون تريتوار نور ويست. هاو في الشمال الكندي. هذه راه مقاطعه كنظن الناس ما عارفيناش، الاكثريه كنظن ما عارفيناش، سيرتو نتوما في
هاهي غنخلي لكم لو لين ديالو، وفيه السيت دي زومبلوا تابليكيو فيهم، كيفاش تدخلوا راك شفتوا كيفاش عملت. ها هو لو سيت، ها هو لي زومبلوا ديالهم، امبلوا نار فيه كلشي هنا. دائما الله يخليكم خذوا الوقت، خذوا الوقت، ها اون اونغلي اون فرونسي ارتيكل، خذوا الوقت باش تقراوه هادشي وتشوفوه وقدموا ليهم. راه اسهل ما يكون، وانا راك نعطيكم المصادر الموثوقه والمعلومات اللي صعيبه كنعطيها لكم مجانا باش تيسر لكم اموركم. كنتمنى لكم التوفيق وشكرا لكم. ما تنسوش دعموا القناه وشاركوا الحلقات، وانا معكم حتى الله يوفقكم. شكرا لكم، الى اللقاء.